الله. السلام عليكم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. وصول الحمد لله والشكر، وصول وجبة من حمام البطل، بطل السرعة، البطل كوناكس فريدريك. ووصانا اخونا البطل معتز، حجي معتز الدوش من هذه سامرة على 3 طواير. ان شاء الله اخترنا لك 3 طواير، خلاها ورانا الرجال. هاي الطائرة الأولى وعين حجي، طائرة درجة أولى، هاي بنت أبطال، طيرة صحتها عالية، مستواها جدا عالي. هاي وحدة زين عيني، وهاي الثانية، هاي الطيرة الثانية ما شاء الله هاي ظهرها زين، وهاي وجهها، طيرة جدا روعة زين. وهاي الطيرة الثالثة، الطيرة الثالثة. الجوانب بالخدمة تتدلل، وإن شاء الله تتوفق بيهن وشوف كل الخير والبركة بيهن، وأنا حاضر. وذني خطوط ثابتة يرجعن من خطوط الألينة واللورس خالص، يعني هن من دماهن ومن خطوطهن، وبنات أبطال زين تتدلل حجي، وأنا حاضر. وهذا من كل الحمام إن شاء الله كله قدامكم زين. حمام درجة أولى.